اهلا بيك. ولو دي اول مره تشوفني فانا حسام سمير بتاع ديزاين، وفي فيديو النهارده هشرح لك ازاي ان انت تصمم اظرف للشركات او المؤسسات او الرقابات الحكوميه. والاظرف زي ما احنا هنتعرف مع بعض النهارده ليه مقاسات كتير جدا شهيره زي الدي ال، السي 5، السي 4، ومقاسات البي 5 والبي 2 والبي 3. بالتالي في مقاسات كتير جدا وانواع كتير من الاظرف، زي اللي امامك على الشاشه هتلاقي انواع زي ديت، هتلاقي انواع زي ديت، هتلاقي تفاصيل في دوت وتفاصيل في دوت. ولكن المهم ان انت تبقى قادر ان انت تصمم جميع انواع الاظرف ديت، لان هي مطلوبه جدا منك كمصمم جرافيك، خصوصا لو تخصصت في مجال الطباعه ان انت تبقى قادر تصممها. بالتاكيد انت كمصمم جرافيك سواء مبتدئ او لسه بتتعلم الشيء ده، بالتاكيد مش هتبقى قادر ان انت تبقى حافظ كل المقاسات الشهيره او قادر تدخل المقاسات بالشكل السليم. بالتالي انا النهارده هديلك وانا بشرح الادوات دي هتسهل عليك، بحيث ان انت تقدر تحط اللينكات دي عندك على الموبايل في اي وقت يطلب منك ظرف مقاساته، تقدر ان انت تخش على لينك من اللي انا هسيبهم لك واللي هتلاقيهم دايما في اول تعليق مثبت اسفل الفيديو، هتضغط عليه هتبتدي تشوف الدي 5، الدي ال، السي 4، السي 3، وهكذا تدوس عليه وهنشوف ده كله بشكل عامل النهارده. فبالتالي الفيديو ده يبقى مرجع ليك ان انت تبقى قادر تصمم ظرف مراسلات، وده اللي بيستخدمه البنوك والمؤسسات الجامعات، بحيث ان هو لما بيجي يراسلك بيحط الورقه بتاعته جوه الظرف ده، بيبقى عليه اللوجو وعليه العناوين والحاجه اللي هي خاصه بيه. فبالتالي هنتعرف مع بعض بشكل عملي خطوه بخطوه مع كل الادوات وكل حاجه هستخدمها زي ما اتفقنا تلاقيها في اول تعليق. والفيديو ده باذن الله هيكون مرجع ليك ان انت تبقى قادر بعد كده تصمم جميع اظرف المراسلات او الظرف. فبالتالي ده هنشرحه بالتفصيل، ولكن مهم جدا ان انا اقول لك معلومه بسيطه قبل ما نتوجه للبي سي ونروح للجزء العملي. ما هي استخدامات الاظرف؟ بكل بساطه الاظرف هي بتستخدمها البنوك، بتستخدمها الجامعات، المؤسسات الحكوميه والرقابيه، بحيث ان هم لما بيكتبوا ورق الشركات بيحطوا الورق ده في الظرف وبيقفلوه. الاظرف بقى بيبقى عليها اللوجو بتاع المؤسسه ديت، بيبقى عليه عناوين المؤسسه ديت، بحيث ان هم لما يجوا يخاطبوك، لما يجي المندوب بتاع المراسلات يديك الظرف، بتبتدي من البدايه تعرف مين اللي بالجهه اللي بتراسلك، سواء مثلا بنك سي اي بي، كيو ام بي، جامعه عين شمس، جامعه القاهره، وهكذا. فبالتالي دي استخدامات الاظرف، وهي بتدي انطباع جيد للمؤسسة اللي هي بعتلك المعلومة او بعتلك الفايل اللي انت هتتسلمه. فبالتالي دي استخداماته، مهم ان انت تبقى عارف الشيء ده، لاني انا ممكن اعلمك، لكن لو انت مش قادر تعرف ايه هي استخدامات الشيء مهما انا علمتك او اديتك من معلوماتي، انت عمرك ما تقدر تبدع. لان انت حتى لو حاولت تبدع هتبدع في الجزئية الغلط. مش قادر انا ابدع في ايه عشان الشيء ده يطلع بالكواليتي الحلو او يطلع بالشيء الكويس المفيد. انت ممكن تتعب وتعمل ابداع كتير ولكن في غير محله، فما تستفدش حاجه. بالتالي دي كانت جزئيه مهم ان انا اقولها لك قبل ما نتوجه للبي سي ونبتدي الجزء العملي بتاع حلقه النهارده. فانزل اخبط اللايك المتين من دلوقتي لان الحلقه دي جامده وهتعجبك، واسف ان انا طولت عليك. خلينا نبتدي على بركه الله. نبتدي على بركة الله. أول حاجة هنروح نفتح برنامج الأدوبي إليستريتور بتاعنا، وهنبتدي إن إحنا عايزين هنا ندخل مقاسات الظرف اللي عايزين نصممه. زي ما اتفقنا في مقدمة الفيديو دوت إن الظرف ليه عدة أشكال، ليه عدة مقاسات، وليه مقاسات كتير جدا. بالتالي أنت صعب عليك إن أنت تحفظ المقاسات خصوصا في البداية. الموضوع ده هيجي معاك بالممارسة. طيب ازاي انا اساعدك في حاجة زي دي؟ بكل بساطة هتلاقيني سايب لك الموقع ده في وصف الفيديو في اول تعليق مثبت. مجرد ما تخش عليه هتلاقي شكل الموقع بالواجهة دي. هتيجي انت هنا تختار الاظرف او الحاجة اللي احنا عايزين نصممها، فبالتالي هنيجي ندوس على اختيار الاظرف. بعد كده هتلاحظ ان هو هنا ابتدى ان هو يطلع لك مقاسات الاظرف كلها، ودي المقاسات الستاندر او المتعارف عليها عالميا. بالتالي انت هنا هتلاحظ ان دي كلها مقاسات عندك تقدر تشتغلها. انت بتعرف المقاس اللي انت عايز تصممه من خلال العميل. وليكن مثلا انا عايز اشتغل المقاس اللي هو الدي ال او السي 3 او السي 4 وهكذا. هتلاحظ كمان ان انت عندك تحت كل مقاس من دول المقاسات بتاعتك بالانش او وحدة الانش. تقدر من هنا
ان انت تيجي فوق هنا كده وتدوس كليك وتختار اي وحدة قياس انت بتحب تشتغل بيها، وليكن مثلا انا بحب اشتغل بوحدة قياس السنتيمتر. بالتالي لو جيت دوست كليك عليها هتلاحظ ان المقاسات عندك هنا ظهرت، ولكن المرة دي قالك ان دي ال وهو المقاس الاشهر بيتكون من 11 في 22 سنتيمتر. بالتالي الوحدة اختلفت معاك للوحدة اللي احنا حددناها من هنا. طيب وليكن انا عايز دلوقتي ابتدي ان انا اعرف انا هشتغل انهي مقاس او اعرف اشكال المقاسات دي. برضو هتلاقيني سايب لك اللينك بتاع الموقع ده تحت الوصف في اول تعليق مثبت. هتلاحظ هنا ان هو بيقول لك السي 4 بيبقى شكله الظرف بتاعه كده، والسي 5 بيبقى شكل الظرف بتاعه كده، وهكذا، بحيث ان انت تقدر تميز ما بين شكل الاظرف. وان كان الدي ال دوت هو الاكثر استخداما في تصاميم الاظرف، وبيكون بالشكل اللي هو المتعارف عليه واللي بتبعته البنوك او بتبعته المؤسسات الحكومية زي ما اتفقنا. وليكن انا هنا عايز اشتغل اللي هو النظام الظرف دوت اللي هو الدي ال. بالتالي هرجع للموقع الاولاني وهاجي هنا بقى اختار دي ال وادوس كليك. هتلاحظ ان هو قالك ان مقاس الدي ال دوت بيساوي 11 في 22. بالتالي هبتدي انا اجي على برنامج الالستريتور اللي احنا فتحناه، هنختار هنا وحدة السنتيمترز، وهنختار ان انا اجي عند العرض هكتب 22 بالطريقة ديت، وهاجي هنا اكتب في الارتفاع 11 بالطريقة ديت، بحيث ان انا هكون دخلت المقاسات اللي هو قال لي عليها 11 في 22. بعد كده هنسيب هنا البليد القيمة 0، ولكن هنتأكد ان الكالر مود هو السي ام واي كالر اللي هي خاصة بالوان الطباعة. بعد كده هندوس كرييت، هيبتدي ان هو يفتح لك نافذة العمل بتاعتك بالشكل التالي وهو المطلوب. بعد كده هنبتدي بقى ان احنا نصمم الديزاين بتاعنا. بالتالي عشان نبتدي الديزاين بتاعنا اول حاجة احنا محتاجين نعملها هي الجايد او خطوط الهوامش بتاعتنا اللي هنبتدي ان احنا نصمم عليها. طبعا الموضوع ده ناس كتير بتواجه فيه مشكلة، ولكن انا هوريك طريقة انا بتبعها وبتبقى سهلة معايا وهتكون سهلة عليك ان شاء الله. اول حاجة انت بعد ما نافذة العمل فتحت عندك بالطريقة دي هتبتدي تيجي عند اداة الريكتنجل تول وتختار اي لون من فوق بشكل عشوائي تماما، وتيجي هنا تدوس كليك. بما ان احنا عندنا المقاسات 11 في 22 فهنبتدي هنا ندخل نفس القيمة، هندخل هنا 22 وهندخل هنا 11 وهندوس اوكي. فيبتدي يطلع عندك مربع قد نافذة العمل بتاعتك بالشكل ده. هتبتدي ان انت تتأكد ان نافذة العمل بتاعتك بالشكل ده على الحدود بالظبط، بحيث ان انت كده كما لو انك عملت خلفية لنافذة العمل دي. بعد كده هنبتدي نعمل ايه؟ هنبتدي كمان مرة نجيب الريكتنجل تول وندوس كليك. المرة دي زي ما انت شايف احنا كنا في المرة الاولى اخترنا 22 و11 اللي هي المقاسات بتاعة الظرف، لكن المرة دي هنبتدي ان احنا هنا نيجي نقلل 1 سنتي فيبقى 21، وهنا نقلل 1 سنتي فهتبقى 10 وهندوس اوكي. وممكن نخليها بلون مختلف وليكن مثلا كحلي بحيث تبقى شايف الفرق. بعد كده هنبتدي بقى ان احنا ناخد المربع الجديد دوت ونوسطنه بحيث ان احنا نخليه عند السنتر بالظبط. فبالتالي هتلاحظ ان حواف الحمراء المتبقية هي بتمثل 1 سنتي من جميع الاتجاهات. ثم ان احنا بقى هنيجي هنا في طبقات اللاير هنيجي نحذف اللاير اللي هو الاحمر ده بحيث ان احنا نبقي على الريكتنجل تول اللي هو في المنتصف، وهنيجي ندوس عليه كليك وهنعمل ميك جايد، بحيث ان احنا لما هندوس ميك جايد كل اللي هتلاحظه ان هو عمل لك خطوط هامش ليك بالطريقة الصحيحة. بعد كده تقدر بقى الريكتنجل ده
تيجي هنا تدوس عليه علامة القفل بحيث ان انت وانت شغال ما تحركوش ابدا من مكانه، وفي نفس الوقت يبقى دليل لينا واحنا بنصمم وهو المطلوب. طيب احنا دلوقتي جاهزين ان احنا نبتدي الديزاين بتاعنا. مش فاضلك الا خطوة واحدة، وهي ان انت تعرف ان في نوعين من الأظرف. في حاجة اسمها الظرف الجاهز، وفي حاجة اسمها الظرف المخصص او الظرف اللي تم تفصيله. طب يعني ايه الكلام دوت؟ خليني اوريهولك بشكل عملي. خلينا مثلا نيجي هنا كده ونفتح موقع بيهانس عشان اوريك الشيء ده بشكل عملي. انت عندك الأظرف اللي هي الجاهزة، اللي هو حاجة هيتبع على وشها بس، وليكن هيكون ظرف زي دوت، بحيث ان الظرف ده زي ما انت شايف بيتبع في منطقة الوش بتاعه بس، ولكن هو ظرف جاهز يعني جاي متقفل. مجرد ان هو بيخش المكنة وبيبتدي مكنة الطباعة تمسك الاطراف بتاعته بالسكينة وتطبع في الحتة ديت. وفي ظرف تاني اللي هو تم تفصيله. يعني ايه تم تفصيله؟ يعني ظرف مفصل زي ده، يعني العميل طالب منك فيه ان انت تحط تفاصيل معينة، زي ان انت تخلي لسان الكارت او لسان الظرف بتاعك باللون الكحلي، وان انت تفصل له تفاصيل معينة. وليكن مثلا هتخليه انت ظرف في قطع في مكان فارغ اسم العميل يبقى ظاهر من عنده، وهكذا. بالتالي ده الفرق الجوهري ما بين الظرف الجاهز، ان انت مجرد ان انت هتطبع عليه الوش بس، او انك هتفصل ظرف بتفاصيل معينة، زي انك هتعمل لون للسان هتخليه هو كله لون معين، لون مختلف عن اللون الابيض، او هتعمل فيه قطع معين بشكل معين بحيث الاسم العميل يظهر، وهكذا. بالتالي احنا هنصمم النهاردة النوع اللي هو الجاهز. فبالتالي انت هنا اصبح عندك نافذة العمل. هنبتدي بقى ان احنا نصمم الديزاين بتاعنا. وليكن انا دلوقتي هصمم الظرف ده ليا انا، فبالتالي هروح ادوس فايل وهبتدي مثلا اجيب اعمل بليس، بحيث ان انا انزل اختار اللوجو بتاعي بالشكل ده، وهدوس كليك فهينزل عندك. وهنبتدي بقى ان احنا نصغر حجم اللوجو او الشعار العميل على حسب الشعار بتاعك انت، او على حسب الشعار بتاع العميل اللي انت بتصمم له. طبعا الحاجات دي انت بتبقى واخدها منه هي والبيانات. وليكن مثلا انا هبتدي احط اللوجو بتاعي في المنطقة دي كده، بحيث مثلا انا ممكن اخلي الظرف اللوجو يمين اللوجو شمال زي ما انا حابب الديزاين او طريقة التصميم او الكتابة بتاعتك انت. ولكن انا مثلا خليني اجرب حاجة مختلفة معاك. انا هنا هاخد اللوجو بتاعي اخليه مثلا في السنتر بتاع الديزاين بالظبط، او في سنتر الكارت بالظبط. وممكن ان انا اجي ادوس عليه هنا كده كليك، واحول الاوبازيتي او الشفافية بتاعته من فوق، وليكن مثلا اخليها في حدود 60 بالمنظر ده، بحيث ان الشعار هيبقى موجود صحيح، ولكن كما لو انه ووتر مارك او علامة مائية وهو المطلوب. بعد كده ممكن بقى ان انا ابتدي اكتب التفاصيل بتاعت بيانات الظرف بتاعي. وليكن مثلا انا هنا محضر البيانات ديت. طبعا انت هتبقى واخد بيانات العميل او بياناتك الشخصية. وهبتدي مثلا ان انا اجي هنا بأداة التكست، اختصار في الكيبورد حرف التي، وابتدي مثلا ان انا اكتب اول بيانات معايا. اهم حاجة تبتدي ان انت تختار فونت واضح. وليكن مثلا انا هنا هختار الفونت اللي هو اسمه كايرو، بحيث ان هو الخط بتاعه بولت. واخلي مثلا التكست بتاعي 300، وممكن اقلل كمان الكثافة بتاعته او الوزن بتاعه وليكن كده مثلا. وهبتدي بقى ان انا اوزع العناصر بتاعتي. ممكن مثلا ان انا اعمل كده واخد منه نسخة، وفي الحتة التانية دي اكتب البيانات بتاعتي اللي هو الحاجة التانية. وهبتدي مثلا ان انا في جنبه هنا اكتب البريد بتاعي الالكتروني
فابتدي مثلا اخد من دي كوبي، بدوس الت واسحب بالماوس وانا ضاغط واسيب فيعمل لي منه كوبي، وببتدي ادوس كليك عليه وادخل البيانات بتاعتي. طبعا العميل بيبقى باعت لك الحاجه دي زي ما اتفقنا. وممكن ان انا ابتدي اتاكد ان هم على ميه واحده مثلا، يكون كده عظيم، على ميه واحده. ونفس الكيفيه بقى ابتدي اكمل البيانات بتاعتي، بحيث واحنا شغالين هيبتدي الملامح تظهر اكتر. ممكن هنا نتاكد ان الاتنين دول على ميه واحده، بحيث ان اخلي مسطره الجايد تساعدني او السمارت جايد يساعدني، وليكن كده عظيم جدا. ممكن بعد كده ان انا ابتدي اكتب كمان البيانات بتاعتي، وليكن مثلا هكتب العنوان، فهبتدي ان انا اجي اختار كده واكتب العنوان بتاعي، وليكن كده عظيم جدا. ممكن هنا نخلي كثافة الاشارة دي بولد بحيث يبقى فيه تركيز. وهبتدي بعد كده ان انا كمان اسحب وليكن العنوان بتاعي في المنطقة دي. ممكن اشد مسطرة جايد من فوق عن طريق كنترول زائد حرف الار واشد جايد، بحيث ان الجايد ده هيساعدني ان انا اخلي التكست على مسافة واحدة وهو المطلوب. ممكن بعد كده اشيل الجايد ده خلاص مش عايزينه، ادوس عليه كليك وادوس ديليت فيتحذف، ويكون كده عظيم. وممكن ان انا ابتدي اسحب البيانات بتاعتي على حسب بقى ما انا عايز، وليكن ممكن انا اخلي البيانات اللي هي فيها الايميل والارقام هنا كده، بحيث ان التنسيق دوت بيبقى على حسب ذوقك انت او على حسب رغبة العميل. اللهم انك انت وانت شغال اهم حاجة ما تعديش الجايد او خطوط الجايد اللي احنا عملناها في البداية مع بعض، وليكن كده مثلا عظيم جدا. ممكن بعد كده ان احنا نبتدي نستعين بالايقونات او العناصر اللي احنا عايزينها نحطها جنب البيانات اللي احنا اضفناها دي، ونبتدي ندوس فايل بليس. طبعا العناصر اللي انا هستخدمها تعليق مثبت تقدر ان انت تحملها وهتلاقيها بشكل مجاني. وليكن مثلا انا هبتدي اجيب اول عنصر معانا واللي هو عنصر التليفون، وهبتدي ان انا اجي هنا كده ادوس كليك فيبتدي ينزل معايا بشكل فيكتور ومفرغ تماما. ابتدي بقى ان انا اصغره حاجة بسيطة بحيث ان انا ابتدي ان انا احطه في المنطقة دي كده بالشكل ده. ممكن كمان ان انا اجي هنا اخليه ادوس على ايمج وادوس بعد كده اكسباند، بحيث ان هو اصبح فيكتور ما بيبكسلش معايا، واقدر ان انا بعد كده اغير الالوان بتاعته لو حبيت. وليكن مثلا انا هصغره حبة حلوين بالشكل ده. ممكن اعمل زوم بقى عشان ابتدي اشوف التفاصيل الصغيرة دي، وليكن انا ممكن اخليه هنا كده. واقدر كمان ان انا اعمل منها كوبي بحيث ان انا الكوبي دوت اخليه قدام الرقم التاني. وبنفس الكيفية بقى تبتدي ان انت تنزل العناصر بتاعتك، هتدوس بليس وتبتدي بقى تنزل الايقونات بتاعتك على حسب بقى الاشياء اللي انت عايز تحطها. وليكن مثلا انا هنا عايز اختار الظرف دوت، فهدوس كليك وهبتدي اول حاجة ان انا اصغره حبة حلوين بحيث ان انا ابقى شايفه كله. بعد كده هنا هندوس ايمج، بعد كده هندوس اكسباند بحيث ان احنا هنا حولناه لفيكتور ما يبكسلش واحنا شغالين ويبقى في افضل كواليتي. وهنبتدي بقى ان احنا نصغره حبة حلوين كده بحيث ان احنا مثلا نخليه في حجم الايقونة التانية، بحيث ان التناسق دوت مطلوب وانت شغال، بحيث ان يبقى في مية واحدة وانت شغال. نفس الكيفية بقى ممكن ننقل الايقونة دي هنا كده
وممكن ان احنا نبتدي ناخد منها كوبي الت ونشد واحنا دايسين ونسيب فيعمل لك منه كوبي ده نتأكد ان هو على نفس المية. يكون كده عظيم جدا. تبدأ زي ما انا قلت لك ان انت تيجي تختار الظرف بتاعك لو انت حابب تغير شكله او لونه، وتختار بقى اي درجة من هنا، فهتلاحظ ان هو مثلا اصبح باللون الاصفر، اصبح باللون الازرق، زي ما انت تحب. ده على حسب انت رغبتك، ولكن انا هسيبه باللون الاسود لانه افضل عند الطباعة واوضح. نفس الكيفية هدوس فايل بليس، وهنبتدي بقى ان احنا نجيب الايقونة اللي هي بتتكلم عن العنوان او الويب. وليكن مثلا انا هنا هختار الايقونة ديت، هتنزل عندك بالشكل ده. هتبتدي ان انت تصغرها حبة صغيرين بحيث ان احنا نشوف تفاصيلها، وهندوس بنفس الخطوة ايمج وهنختار اكسباند بحيث ان هي اصبحت فيكتور وقادرين انها تغير في الوانها زي ما اتفقنا. ثم ان احنا هنبتدي بقى ان احنا نصغرها حبة حلوين بحيث ان هي تبقى على حجم الايقونات التانية، ممكن كمان حبة صغيرة خالص. خليك دايما وانت شغال تعمل زوم اوت وزوم ان بحيث ان انت تشوف التفاصيل. ثم ان احنا بقى هنبتدي نسحب الايقونة الجديدة ديت هنا كده، يكن هنحطها في المنطقة دي كده، ممكن بالاسهم يمين شمال لحد ما تتأكد الشكل او ترتاح للشكل العام. ممكن كمان ان انت تبتدي لو حبيت ان انت تضيف بعض اللمسات الفنية زي ما قلت لك، الأذواق دي على حسب اختيارك انت. فبالتالي انا ممكن هنا اجي اعلي الشعار ده شوية لفوق كده، وممكن اجي للاجزاء دي كده احددها كلها مع بعض زي وانا دايس شيفت، زي ما انت كأنك بتدخل مجموعة اغاني للميديا بلاير بتاعك. وهبتدي مثلا اسحب ارقام التليفونات في المنطقة دي كده، بحيث ان انا حاسس ان هي كده ممكن تبقى افضل. ممكن كمان ان انا اغير الشكل تماما بحيث ان انا اخلي البيانات بالشكل ده. وهقول لك ليه انا عملت كده دلوقتي، بحيث ان انا حسيت ان انا لو خليتهم على مية واحدة، الكتابة هنا في علو خطين وهنا خطين، فهيبقى في مية واحدة او شكل مريح. ممكن بعد كده نمسح الجايد ده مش عايزينه، وخلوني بس احددهم كلهم تاني وننزل سنة بسيطة واحدة. ممكن بعد كده ان احنا نيجي بأداة الريكتنجل تول نرسم مثلا خط طولي كده. الخط الطولي ده نقدر ان احنا نوسطنه في منتصف الديزاين بالظبط، الحته دي كده، بحيث ان احنا نبقى متاكدين ان هو في السنتر او في منتصف الديزاين. ممكن بعد كده ان احنا نخليه واخد نفس الدرجه بتاعه اللوجو بتاعنا، بحيث ان هو مثلا يبقى بالشكل ده. ممكن كمان ان احنا نكبر حبه حلوين كده الزوم بتاعنا ونصغره حاجه بسيطه بحيث نخلي السمك ارفع شويه، هو المطلوب. ممكن كمان ان احنا نبتدي نسحب العناصر دي كده مع بعض ونحاول ندخلها شوية لجوه. نفس الكيفية هنا العناصر دي نسحبها مع بعض وندخلها شوية لجوه، بحيث انا قلت لك ان التنسيق ده خاص بيك انت، ولكن انا بحاول ادور على الشكل الجمالي واعلمه لك كمان وانا بوريك. وليكن كده عظيم جدا. فبالتالي هتبتدي بعد كده ان انت تيجي تدوس فايل سيف از وتحفظه نسخة AI نسخة كليك ونختار PDF. وبالتالي انت لما هتيجي تبعته للمطبعة هتبتدي بقى سكينة، بما ان العميل اصلا كان قايل لك عايزين نصمم كارت الجاهز زي ما اتفقنا في الكارت الجاهز والتفصيلي. احنا النهاردة شرحنا الجاهز، ولكن في الدرس القادم هشرح لك التفصيلي وازاي ان احنا بقى نعمل لسان ونعمل قطع زي بتاع البنوك وهكذا. فبالتالي ده الدرس القادم بإذن الله.
فانت هتبتدي بقى تبعت الملفين دول للمطبعة بتوعك، فهيجي سكينة القطع او آلة الطباعة عندهم تبتدي تمسك الاطراف البيضة وتبتدي ان هي تطبع الكارت على الظرف الجاهز اللي عندهم. اهم حاجة وانت شغال عايزك تراعي حاجتين مهمين جدا، وهي اول حاجة ان الكتابة او التكست بتاعك ما تعداش الجايد اللي احنا عملناه مع بعض وصممناه، وان انت ما ينفعش تيجي مثلا. هوريك حاجة، انا كنت ممكن اجي اجيب اداة الريكتنجل تول وابتدي مثلا ان انا اجي اعمل مستطيل كده واعمل مثلا يكون شكل بيضاوي، وكنت ممكن ان انا الشكل البيضاوي ده اعمله كليك كده واختار مثلا درجة اللون الاصفر اللي هنا، بحيث مثلا انا عايز اعمل حركات وابتدي ان انا اسحب الاجزاء كده بحيث ان انا اعمل اشكال في الكارت. عايزك تلاحظ حاجة، انت لو عملت كده في مطابع المكن اللي عندها طول ما الحتة اللي هنا دي والاطراف اللي هنا دي اللي انا مقشرك عليها بالماوس هنا وهنا من جميع الاتجاهات مش بيضة، آلة الطباعة ما بتقدرش تمسك الظرف الجاهز عشان تطبع عليه. ولكن في مطابع تانية عندهم آلات أحدث، فبالتالي لو أنا جيت مثلا عملت لهم حركة زي دي كده من هنا، الآلات اللي عندهم الأحدث بيبقى عندها القدرة إن هي بدل ما تمسك الكارت من كل الأطراف بالنسبة لها تكتفي إن هي عندها جنب هنا أبيض وجنب هنا أبيض، فبتعرف تمسك منه. أتمنى إن الشيء ده يبقى واضح لك. فبالتالي انت عشان تبتدي تعرف انت قادر تعمل حركات في الديزاين اكتر من كده او لا، تسأل المطبعة اللي هتطبع لك او العميل هيطبع عندها، بحيث تفهم نوعية الالات اللي عندهم بتتعامل مع انهي نوعية من الديزاين. وبكده نبقى خلصنا درس النهارده. اتمنى ان هو يكون اضاف لك وان الدرس ده يكون مفيد بالنسبه لك، وزي ما شفنا مع بعض الادوات اللي بتساعدنا واحنا بنصمم، وتعرفنا على المواقع الشهيره اللي هتساعدنا واللي هتكون مرجع ليك. فبالتاكيد مش محتاج ان انا اكد عليك ان انت تحفظ الفيديو ده عندك في المفضله، لان بالتاكيد هتحاول ان انت ترجع له مره واتنين بحيث المعلومه تثبت في دماغك. كمان اي حاجه انا استخدمتها النهارده من مواقع او ادوات او اي شيء هتلاقيه دايما زي ما اتفقنا في وصف الفيديو وفي اول تعليق، تقدر تدوس عليه وتحفظه عندك كمان ويبقى مرجع ليك. واتمنى ان الفيديو ده يكون اضاف لك، ولو عندك اي شيء مش واضح بالنسبه لك او عندك اي استفسار تقدر تسيبه لي تحت في التعليقات وهجاوبك عليه بكل بساطه. كمان اتمنى ان انت بقى تدعمني، زي ما انت شفت انا بتعب في المحتوى بتاعي عشان يوصل لك وبحط جهد وبحط تعب، فبالتالي اتمنى ان انت تدعمني بانك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس ده لو انت حابب تشوفني مره تانية. كمان مهم ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك، ما تنساش، لان الشيء ده مهم جدا وبيخلي المحتوى بتاعي يتشاف وبيخلي المعلومة اللي انا بحاول اوصلها للجميع تتعرف. فبالتالي اتمنى ان انت تدعمني ونبقى اسرة مع بعضينا. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والى اللقاء في درس قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.